تعالى اقولك رايحه فين. تفتكري العيد هيعدي كده من غير ما اعمل صينيه السمين الجباره دي؟ مش غرور والله. بس عايزه اقولك صينيه السمين عايزه تاكليها كلها من ايد البت ام حنين، حاجه كده ما شاء الله ما شاء الله، هتقلب ريحه العماره كلها. بس حطوا لي بقى لايك يا ولاد، والله استاهل استاهل على الصينيه الجامده دي. تعالي كده بقى ورايا كده على المطبخ وهقولك هنعمل ازاي احلى صينيه سمين تاكلها في حياتك. هاتلي كده بقى اكبر طاسه عندك وحطها لي كده بقى على نار عاليه. انا عايزاه الاول كده اول حاجه تكون نار عاليه خالص، على كده ننزل بحتتين دهنه من عندك كده عشان خاطر تحصل لها صدمه وتنزل السمونيه بتاعتها. وبعد كده هاتلي كده حتتين لحمه بس كده صغيرين من الكيس اللي انت حاطاه في قلب الفريزر بتاع العيد. قطعيه شرايح رفيعين خالص كده، رفيع خالص خالص، وانزلي بيه على السمين. تمام كده، ونبقى نازلين بقى عليهم شويه ملح وشويه فلفل اسمر. تمام. ونقلبهم كده مع بعض. انا هنا كان عندي هنا الكفته، كنت انا هنا فارمه كيس كفته بس خدت منه كده ايه حبه كده صغيرين كده ايه، يعني اقل من ربع كيلو كمان. هنا كده كده الصينيه معانا هتبقى كبيره وهتبقى مليانه وهتكفي وتوفي معانا ان شاء الله. انا هنا اقول لكم بقى انا عملت هنا كفته ازاي. خدت كده اللحمه وقمت فرماها مع بصلايه كده بس صفيتها من الميه بتاعتها، وعودين بقدونس، والتوابل بقى بتاعتنا الملح والفلفل الاسمر بقى والايه والبهارات اللحمه. تمام. خدت كده منهم كده ايه قد 10 15 كده كوره كده وعملتهم كده إيه زي ما انتم شايفين. نزلتهم كده الاول قلت عشان خاطر الصينيه قبل ما تتزحم ايه وتبقى بعد كده جيت حطيتها في الاخر هتتفرفت مننا. نزلت كده باللحمه وبعد كده ايه خدت صدمه. وحطيت لها ايه برده الملح والفلفل الاسمر بتاعها. اول ما تنزلي اي حاجه كده جديده حط لها دايما الملح والفلفل الاسمر بتاعتها. تمام كده. وسعت كده شويه كده على جنب وقمت نازله بالسجق. تمام. برده السجق خد كده ايه الصدمه بتاعته ونزل السمنيه بتاعته. هنحط البصله الجوليان مع السمنيه بتاعت الايه اللي نزلت مع السجق. واديني بشر كده جوز الطيب حلوه كده محترمه، وكتري ما تستخسريش. هنا البصل ممكن تشوفوا تقولوا معايا كتير، لكن هو مش هيبقى كتير ولا حاجه ولا هيبقى باين كمان في قلب الصينيه، هتشوفوا دلوقتي مع بعض. هنا بقى فضلت اقلب كده ايه يمين وشمال كده، والبصله تاخد كده من طعم الحاجه اللي احنا حطيناها. وقمت نازله كمان برده بشويه شطه عشان انا نسيت احط شطه في الاول. تمام. وسعي بقى كده تاني ونقوم نازلين برده ايه الوصفه اللي بعد منها، وهي ايه وهي الفشه ده انا كنت سلقاها إيه على النار. إيه قبل ما احطها سلقتها ايه حطيت معاها بصلايه كده وجزرايه وطماطمايه وسلقتهم زي كده بنسلق اللحمه بالظبط لحد ما استوت استوى كامل. وبعد كده خدتها كده وقطعتها زي ما انتم شايفين كده شرايح رفيعه وقمت نازله بيها في وسط الصينيه. برده هنجيب برده فصين توم كده حلوين. هنجيب كده فصين توم حلوين كده يا ولاد وقوم نازلهم برده ايه مع الفشه. ونرجع بعد كده بعد ما الفشه ما تاخد لون نقوم مدخلين برده كل الخلطه كده تاني مع بعضها لحد ايه ما كله ياخد من طعم بعضه. تمام كده. عايزه اقول لكم ان الريحه كانت جباره جباره جباره، حاجه كده ما شاء الله، والريحه كانت قلب الدنيا. تمام. هنوسع برده كده ايه مكان للايه